ناس كتير بتقول لي انا عملت قناة على اليوتيوب، والقناة لما ببحث عنها مش بتظهر في نتائج البحث. ده بيكون ليه عدة اسباب. اول سبب وهو ان القناة بتاعتك انت لسه عاملها فمش رافع عليها فيديوهات، فالطبيعي انك لما تبحث عنها مش هتلاقيها في نتائج البحث. والسبب التاني، حتى لو انت رافع مثلا رفعت عليها فيديوهات، القناة بتقعد وقت علشان تظهر في نتائج البحث. فاستنى على الأقل أسبوع عشان تظهر في نتائج البحث، ممكن تظهر في نفس اليوم. فملهاش قاعدة معينة، ولازم تختار اسم ما يكونش مستخدم. يعني ما تقولش أنا هسمي قناتي مستر بيست وتبقى عايز ترانك على القناة بتاعته وهو أصلا مشهور وعامل فيديوهات، فاستحالة إنك تظهر فوق القناة بتاعته. ولما حد يبحث، القناة الأساسية هي اللي هتظهر مش قناتك. فلازم تختار اسم مميز واسم جديد محدش مستعمله. ولو لقيت اسم مثلا الناس مستعملينه بس الاسم المستخدم ده في قنوات مش بتنشر فيديوهات من سنين وقنوات مش معروفة، طبعا ازاي تعرف ده؟ ابحث عن اسم القناة ومن الفلاتر فوق اختار القناة وهيظهر لك القنوات اللي مستعملة الاسم ده. شوف هل في قنوات مشهورة، هل في قنوات بتنزل فيديوهات في الفترة الحالية دي أو في الشهور اللي فاتت. لو لقيت الاسم مستخدم بلاش تستخدمه واستعمل اسم غيره. لقيت الاسم مستخدم بس في قنوات مش بتنشر أصلا أو نشر فيديوهات من سنين وموقفة، فأنت ممكن ترانك على القنوات دي. والأفضل إنك تختار اسم يميزك مش مستعمل أصلا علشان تظهر في نتائج البحث على طول وترانك في الاسم ده. وبس كده، متنساش لو عجبك الفيديو اضغط لايك واشترك في القناة عشان يوصلك إشعار بالفيديوهات الجديدة.